لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. برزنا خوش حال لواني حفصة نوتبينز لواني كاي تفسير قرآني في رزبهم وخزمتان بهم بس رزامن دي رب العالمين وهي وادان اوي ازي السودي لور بقرن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. بلى خوي قول دفرم سبحانه وتعالى وما وجدنا لأكثر من عهد زور بي زوريان أو من ليان نبيني كوا وفان برمبر بعهديان هبي بلكو أويك ليان من بيني أويك زور ترينيان أوانا فاسقوا للرجال درو درتون بون يتلا أتكيف يشتروا كلواني رابر لخدمتي دابون خوي قول باسي كر أو أمتاني كوا لقرآن في رز باسي كردينا أو أنا هميان خوي قول بيغمبر لوروانا كردينا عليه الصلاة والسلام مهلتي تشي باشي بيداينا لدواء أو بيغمبر سندين بلغي روشني بيبوا بانجي كردين له أو حقيك قضية توحيدي خواي قولوا له شو أو شريعة تباكي كخواي قول سبحانه وتعالى بندكان دنيري بلام أوان آمادا نبوين إيماني بيبينو برياري بدرو زانينيان لسردايا ترخواي قول لدواء أو مهلتا كوا كافي بلو إيمان بين هر إيمانان ترخواي قول مورش لسد لكانيان دايو دواترش عذابها التسريان إنزا هل الدرجة وبابة دفن وما وجدنا لأكثرهم من عهد وكل تفسير قاسم دل أي من وفاء عهد زور بي زوريان أوامان لنبينين وكوا وفايا هاي برامبر بعهد بيمانيان وكل تفسير السعدي دل من عهد أي من ثبات والتزام لوصية الله التي أوصى بها جميع العالمين كواتا نمان بيني ثباتيان هبيو التزاميان هبي بوصيتي خواي قورك وخواي قور وصيتي هم خلشي بيكرديا ولانقادوا لأوامره التي ساقها إليهم على ألسنة رسوله ملكت نبون لبو أو فرمانانك خواي قور لسر زماني بيغمبران عليهم الصلاة والسلام بياني راقيان دبو وكزو مخشري دلي وما وجدنا لأكثرهم دلي ضميرك كدفن لأكثرهم لبو تشيدا قرأت الناس على الإطلاق زور بي خلشي وايا أي ما وجدنا لأكثر الناس من عهد أي أن أكثر الناس نقض عهد الله وميثاقه في الإيمان والتقوى كواتا زور بي زوري خلشي عهد بيمان خواي قوري بسراندي عهد بيمان خواي قوري هل وشاندي توا بويكوا إيمان التقوى النبوة ويجوز أن يرجع الضمير إلى الأمم المذكورين كواتا زمخشري دليا واتبق بقشتي خلق يان بتايبتي أو ضمير دقرته لبو الأمم المذكورين أو أمتاني كوا لبيش وآت أخوي قول باسك لقوم نوح عاد ثمود إلى آخر قومانا لو أنا تنهال بأمة كام قرته وإنهم كانوا إذا عاهدوا الله في ضر ومخافة
کاتێکەوە عهد و پەیماندا خوای گەورە سوبحانەهو وتەعالا لە کاتی تەنگانە و ناخۆشی لئین ئەنجەیتەنا لەنؤمینەن عهد و پەیمانیاندا ئەگەر نەجاتمان بدەی لەو ناخۆشیە ئیمان دەینین ثم نەجاهم پاشان کەوا خوای گەورە نەجاتیاندا نەکەثوو عهد و پەیمانەکەی هەڵدەوەشێننەوە وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين وكل قاسمي دلي أي خارجين عن الطاعة مارقين كواتا زور بي زوريان بيني مانوا لطاعة خواهي قولة درتسوبون بلكو مارق بون مارق واتا كاتكوا كسك عهد بيمانك ددا عهد بيمانكي دشتشني ياخذ لجير طاعتي سروي خوي دردسي فلذلك أخذناهم لبر هندي اخوي يقول في القرآن بعذاب بردو لتفسير سعد ضلوي وجدنا اكثرهم لفاسقين اي خارجين عن طاعه الله بيني من زور بيان دور كوتبنا لدروي دائري طاعه اخوي يقربون متبعين لاهوائهم بغير هدى من الله بدو اهواء ارزي خوان كوتن دور لهدايه اخوي يقرب فالله تعالى امتحن العباد بارسال الرسل وانزال الكتب يتر خوي يقرب بندكان خوي تاخي كرديتو بناردني پیغمبران عليهم الصلاة والسلام بويكوا كتابي لدا بزاندينا وأمرهم باتباع عهده وهداه وفرماني بكردينا بويكوا اتباع وشوين كوتي عهد هداية خواي قوربا فلم يمتثل لأمره إلا القليل من الناس بلام كم لخلشي بابند بوبا دين خواي قورا الذين سبقت لهم من الله سابقة السعادة اواني كوالا لا خوي قورو سابقا بريال السعادة بختوريان لودرا اوانا بختوربون باتباع كردني شريعة پیغمبران وما اكثر الخلق بلام زور بي زوري خلق فاعرضوا عن الهدى بشتيان لو هداية كر واستكبروا عما جاءت به الرسل خويان بقورة ترزاني لبابنبون بويكوا پیغمبران هنايتان فأحل الله بهم من عقوبة المتنوعة ما أحل خوای گەورە سبحانه وتعالى سزاکانی کە بە چەندین شێوە سزا دەدا خوای گەورە بەسەریانی هێنا وەکو لە تەفسیری معارج تفكر دەڵێ وما وجدنا لأكثر الفريق الذين آمنوا واتبعوا الرسل والذين ورثوا الدين عنهم وكانوا خلفاءهم کەواتە زۆربەی ئەوانەی کەوا ئیمانیشیان هێناو شوێن کەوتەی پێغەمبەران بوون و ئەوەی لە دوای ئەوانیش هاتن وعاهدوا على الإسلام والطاعة عهد بيمان شان لسر مسلمان بونو لسر طاعة كردن ما وجدنا لأكثرهم من وفاء والتزام بعهدهم الذي عاهدوا الله عليه بلام زور بي زور أن كعهد بيمان شان دك مسلمان منو طاعة بكن لما نبينين وكوا بوفاء بن برامبر بو عهد بيمانو كاتك وإعلان إسلامتي وطاعة كركوات اليردة معاج تفكر باس لودك كوا أنا كساني كان زور بي زوري عهد بيمان دكوا إيمان بين بلام دواتر عهد بيمانك زي بزيناك ونؤكد أننا وجدنا بالاختبار والامتحان الطويل أن أكثر هؤلاء فاسقين ترخوا يقول دفن التأكيد لساء ودكاتوا كوالا دواي تاقي كرنا وتسندين تاقي كرنا ودورو دريش زور بي زوري أو خلق فاسق درسون أي خارجون عن الطاعة لطاعة إخوة يقول درسون عاصون مذنبون يترون سربيتكارا إذ لم يلتزموا بالوفاء بما عهد الله عليه بروي أو عهد بيماني بخواي قوريان دا بو عهد بيمانيان زي بزين كوزا كواتي يعني تأو عهد بيماني خواي قور لفترته ولا هموخ بعض من بني آدم ونوي آدم ورقته كاتك ولا سر لا بشتي بما آدم بوينا وكو عهد فطري بيد قوتري لسر أو عهد بيمانا كاتك وأخوي يقول بيغمبران لودنيرن أو عهد بيماني زي بزينا كان يانا وتوكو لما عاد تفكر ضلي بلكو كبيغمبران هاتين عليه الصلاة والسلام أوانك وعهد بيماني شان دايا زور يقلوانك عهد بيماني عن داو إعلان مسلمات ياكر بلام لدواتر آمادا نبون بابن بن بو عهد بيمانيانو عهد بيمانيان هل وشان دي توا والتعبير بنفي الوجود في عبارة وما وجدنا لأكثرهم من عهد كاتك وباس لوجود دكا واتا زوربي زوري أوانا عهد من لي نبينين واتا وجود عهد ينتدى نبو يفيد أنهم لم يكن منهم وفاء بما عاهدوا الله عليه كواتا بفعله وانا هيج وفاء ينتدى نبو لسر عهد بيمانك بخواي قوريان دابو لأن الله جل جل محيط بكل شيء علما
معلومة كخواي جور آقادار بهمشتك. ولو كان هذا الوفاء بالعهد منهم موجودا أقر بفعل وفاء بعد هبوايا وجود هبوايا لوجده الله وعلم بالتأكيد خواي جور دي زاني دي بيني ودي زاني فعدم علم الله به كاتك وأخوي وما وجدنا لأكثر من عهد كاتك وأخوي نما بيني كسك عديان تهبي دليل قطعي على عدم وجوده لديهم كاتب بلغيتشي قطعية كبفعل هنام بلو أخوي من ما بيني لبرو يدلي لو بابتي باز كقاعدة كي دلي عدم الوجدان لا يستلزم عدم الوجود كسيك واشتاقنا بيني تو معنوني واشتا موجود نية لو أنا هبي بس لا يبزرع ضلي وخاصة بالمخلوقات أو قاعدة يا تائبة بمخلوقات الذين لا يحيطون علما بما توجهت له حواسهم كواتا لبروي حواس مدارش إنسان محدودة أتود الله من هزناكم نابي الموجود أو شتي مع العلم وشتا بخوي موجودة بس أتو نايبيني كواتا قاعدة لسر المخلوقين زي بزدبي أما الله جل جلاله فلا تنطبق عليه القاعدة الله سبحانه وتعالى أو قاعدة لسر زي نابي بل هو سبحانه إذا لم يجد شيئا لزم عقلا أن يكون هذا الشيء غير موجود حتما فتقر خواي ورشتك نبيني توقت بفعلي النية لو يدفن ما وجدنا لأكثر من عهد كواتي كدفن نما بيني وزور بيان عاديان كواتي بفعلي أنا وفان بعهد هر نبوة أقر هبوة أخواي قورة بالتأكيد ديزاني وما وجدنا لأكثر من عهد لرم من كان ضلي زيدت للدلاء على استغراق العموم كواتا هيتش بهيتش شويك وفان بعهد نبوة أي مرتبة واتبا هر شويك كم ينزور هيت وفاة بو عهد نبوة كواتا منك لبوي كوا همو شوازكاني بوفابون بعهد بديار بيخي يتر بهيتش شويك هيت زورك لزوركاني وفاة بعهد تيان دا نبو وأطلق لفظ عهد وأريد الوفاء به كاتكوا دفرمي وما وجدنا لأكثر من عهد كواتا دفرمي وأريد كباز لعهد دكاما بس تكت سيتي دا وتوفان بو عهد نبوة لأن من ليس له وفاء بعهده يكون كمن لا عهد له أصلا كواتا كسك وفاء بعهد بيمان نبي كواتا عهد بيمانية لو يدل كاتكوا نفي سبب دكا ما بس تكش نفي مسببك يتر بهالحال أول شيء كلا مجازي مرسل كلا قرآني بيروز دا هيا وما وجدنا لأكثر من عهد وجدنا أكثرهم لفاسق زور بي زوري أو متانا ياخد خلطي كبهردو شيء وليك دراوة نما بيني وفان برامبر بعد بيمان هبي بالكو زور بي زوري فاسق درتون لا فرمان كان إخوائي قولا إنزا لدواي أو تسن تعقيبة لدواي أو قصصي أو بيغمبر برزاني كواخوائي قولا باسي كردن عليهم الصلاة والسلام إنزا خواي قولا دزب قصي موسى دكا عليه الصلاة والسلام لقلب بني إسرائيل ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إتر لدواي أو بيغمبرانا أو ذا موسى ما النار عليه الصلاة والسلام بآياتكان خواي قولا إلى فرعون وملئه لابو فرعون ملأوا قولا بياواني دور فرعون فظلموا بها إتر كفريان بيكردو ظلميان لخوان كربو كفريك كرديان فانظر كيف كان عاقبة المفسدين تمشاك عاقبة سرنزامي كسانيتي مفسدو خرابكات تيب سردي زاو كل تفسير قاسم دالي ثم بعثنا من بعدهم أي الرسل المتقدم ذكرهم لدواي أو بيغمبراني كخواي قرباسي كردن عليه الصلاة والسلام وهم نوح وهود وصالح ولوط وشعيب كواتا لدواي أو بيغمبر برزانا عليه الصلاة والسلام كخواي قرباس كردن قصي أوان لقل قوم كان خويان خواي قرب أوزا باز لا قصي موسى ذكا لدواي أوان خواي قرب موسى نار ثم بعثنا لا معاش تفكر ضلي جاء العطف في صدر هذه الآية بحرف العطف ثم كواتا لدواي أوا خواي قرب سبحانه وتعالى كباز لا موسى ذكا عليه الصلاة والسلام بحرف عطف ثم بكارديني الذي يدل على الترتيب مع التراخي كواتوا ثم لزمان عربي لبو الترتيب بكاردي واتا أوا باشان أوا كواتا يك باشان دو أو لبو الترتيب وهروها مديش لبينان هبوة التراخي تدا للدلالة على أنه مرت مدة من الزمن متراخية بالنسبة إلى تقديرات الناس كواتا بلغير سروي
لدواء بيغمبرانا حتى موسى عليه الصلاة والسلام مدەیەکی زەمەنی هەبووەکەوە بە نسبەت خەڵکی متەراخی واتە وەختێک هەبووە کەوا فاسیلێک هەبووە لە بینی ئەو پێغەمبەرانە هەتاوەکە جە موسا هاتێ سەڵاو وسەلام خۆیان لەسەر بێ بين آخر الرسل المذكورين سابقا في السورة لبين آخر پیغمبر كوا لو آتانا باسكرا وهو شعيب عليه السلام آخريان شعيب بخاي يقولوا ماني باسكر وبين إرسال موسى ومعه أخاه هارون عليهما السلام لبين شعيب عليه الصلاة والسلام باشان لبين هاتني موسى لقل هارون إبراهيم كهردوشان بيكو بيغمبر بون عليه الصلاة والسلام مديتش زمني هبوة طبعا لبوتشي روانك إلى المصريين ومن حولهم بوجه عام لبو مصري كان لبو دوربري أوانيج بقشتي وإلى بني إسرائيل على وجه الخصوص وبتايبتيش لبو بني إسرائيل كخواي جورا رواني كدبون يتر موسى خواي جورا في الموسى من رواني كد وكل تفسير سعدي دلي موسى الكليم الإمام العظيم والرسول الكريم موسى عليه الصلاة والسلام كمشهورة بكليم الرحمن كمعلومة لقال خواي جورا سبحانه وتعالى كلامي فرمو لقال مباشرة خواي جورا سبحانه وتعالى قال موسى ووك وصف ذاك الإمام العظيم أو إماما جورية أو بيغمبر بريزة لا خواي جورا سبحانه وتعالى وكو لما عايش تفكريش دفن من موسى لا بابلين لا أصل كلمة كيك ودليل لغي مصري قديم هاتية موسى بمعنى المنتشل من الماء وتلآوها الجيرايتوا لبرو دليل مو بمعنى ماء دي وأوريس بمعنى منتشل فسماه الذين التقطوه طفلا من اليم في قصر فرعون موريس كواتوانا طبعا وكو معلومة لقصة موسى عليه الصلاة والسلام كوالا سندين صورة هاتية كوا باشو لدايق دبيت اللو صال لدايق كوا فرعون بريا لدايق كربو كجري يتبع فرماني خواهي قولا سبحانه وتعالى دايش لناو تابوتيش دانيو بآوي داداو أو آوش دايبا لو لقى آوي كوا نزيق مالي فرعون لوي هل ورد بابلين ددي تريتو دري دينو إتر قصة كي ديارة لو يدل النامين لنا موريس واتا المنتشل من الماء وتلآو جيرايتو هل جيرايتو بازمان اون موريسة باشان مناوكي بوا موسى عليه الصلاة والسلام كوكو معلومة قصة كي كليرو لسندين زيقا خواهي قول بازدكا برام لبرتوابوني كالدوستي ببشتواني خواهي قول لواني دهاتو دينو خزمت وآتا بيروزا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون